والله جزاك الله كل خير. الحرمين ان شاء الله. جزاك الله كل خير. شيء انت موجود، ما في خوف. جزاك الله خير. ما في خوف، ما في خوف. تعال. ما في خوف، عند مكة الحرمين انت شنطة كله موجود ان شاء الله. خزمة. تعال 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 تعال. الله جي دا شنطه پاتې شوه د مصر نه راغلی دی ماشاءالله. شکرا. او پیسې هم پکې وي، پاسپورټونه هم پکې وي، هر څه پکې عمرې ته راغلی دی. كيف حالك حبيبي؟ كل شيء. يا رب يبارك بحافلة مكة ويبارك في السواق ويبارك في الملك سلمان والحاج محمد بن سلمان. شكرا حبيبي شكرا. شكرا يا رب يبارك بحافلة مكة ان شاء الله ان شاء الله. شكرا. ما في انا اي خدمه حافلات مكة اي شيء شكرا. انا اتي، كل شيء موجود. شكرا كله موجود. شكرا حبيبي شكرا. ما في خوف، حافلات مكة مرة ما في خوف. هذا حكومة سعودي حكومة ان شاء الله. انا سواقين كله. الحمد لله. الله يخليك.